الاخوان، ملي كتبغي تزير شي vis كيبقى شادك شوية ديال الشك، حيت الا زيرتيه اكثر من القياس يقدر يتهرس ولا يتفارى وتقدر الله يحفظ la pièce تشقق، وإلا ما زيرتيش مزيان يقدر ال vis يتحيد ولا la pièce مثلا بحال هاد l'étrier يبقى يلعب ليك وسط الطريق. داكشي علاش في كل composant كتلقى مكتوب واحد الرقم وحداه Nm اللي كتعني newton mètre، اللي بطريقة مبسطة هي الجهد اللي خصك تزير به ال vis و les pièces اللي في ال vélo. مثلا في ال frein غتلقاو مكتوبة 4 newton mètre، tige de selle 7، pédalier 14. l'outil اللي غتحتاج هو clé dynamométrique بحال هادي مثلا، فيها من 2 حتى 24 newton mètre، كتقادها في الرقم اللي بغيتي. في هاد الحالة درت 5 newton mètre، كتبقى تزير وملي كتوصل ل5 la clé كدير واحد الصوت باش تعلمك وبحال اللي كتفشل، donc واخا تبغي تزيد تزير ما تقدرش. وبالنسبة les pièces اللي كيخصهم الجهد بزاف، اللي ال couple de serrage كيقدر يوصل حتى ل 54 newton mètre، بحال les pédaliers، disque ديال ال frein centre-lock، كاسيطا، ال boîtier pédalier، غير خصك هاد la clé dynamométrique اللي فيها من 10 حتى ل 80 newton mètre، كتكون طويلة باش ال bras de levier يكون مزيان وما تعذبش في التزيار.